سلام طعني هبلي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدف سابوين تايمس لمون كم تلمود نسع الزحرنا يوم حصرت القوانا ونزلنا زيناتات حزنا لكم مسينا لنا نسنا مكتالكم العدم فلما عندنا تطم نباهم كنبل أباكسوم أبي معقوب السدفنياتات ميت زيقاتات هيوتهم كم زحلفو تقليصهم أزيز حزن زينا بزرزر نباهم كنبلنا بخالي وغن سراوي تقرأي تكذا كم سجرة تقليصهم بزعبازي زيت سمعه زرزر حبريتاون أبي مدلونا نباهم كقربيوم شدشت تصمدي ني حارستوت اخلي ازيو بزحزن ملكم مننتهم بزيت فرط اكلات كم زيت قاصله تقليصوم ابز غدايون زرزر حبريتا كهلونا يوم مسم دست تحز حبريتاون مسانا متصلحو سمعكم لايك كومنت شير سبسكرايب مغوار كيتزنقعو ببزلخمو سناي صانحت تبرلنا بقدامنت لومي كاب تقراي زي تسمعه زحزن زينانا بخم كنقبل لوم علت 23 حدار كلتشن 18 عامة مرتبع قصاص راغز ابي وردا تحت يقرروا ابي غبر السماما قشته عباقو فولي بوتو عود بريك زتب حاله كبابي ناي سلسته جبارات اقلي حدغا قاصلو بزي تفلط اكلات كم زغاطمه تغليصلو بتزغاطمه حدغا دما ناي ايته ارغاي اريا غبر ارغاوي صمدن فرقن زتقاصله انتخون ناي تخلوران حلفهم قبر مدهن دما بتمساسالي صمدن فرقن تقاصيلو يوم نايتا اشبر عبرها دما سلسته صمدي كاب طقمو وصا مخونس تغلص انتخون طقلالا شدشته صمدي صعدا طافه مولو كاب طقمو وصا كم زخونه تتقيسلو اتي كبابي ساعات 4 زغاطمه حادقه نعمت مهرتي بغبر اكيات مولو كاب طقمو وصا كم زخونه يو زتغلص اب حبرتسب دنغاط فطيرو كم زلو استغلص انتخون منغستن اكالات صتتاون ادلاي مرمران مسرين گدلوم سغومت كوسدون صويت قريبلوم وعلو مقابئيا وزف محايا ممهران تقرأي أبنايلوم عن تعالة 23 حدار 2018 عامة مرتبعا قوزاز راقز الساعة 3 قدم قدري عبل على بيت فرد كلل تقرأي في تابهير مقابئيا زي تقابئ ناي أفصاص أماخس الزومز السعبوت زاستو حيبلوم قدامي عبل بانك نقدي إيطوبيا جنفر 4 كيلو تاقيدو صنح الجنزبه ناف حساب أكاونت ممهران محبر ممهران تقرأي آتاو كخون تعزيزولوم كالاي بهراو بانكي ناي سلساي افصاصم تخصصي فيدرال مينستري جنزبن فاينانس جنزبن نخ قد زتخابوت زخابو ملش بشوم فيدرالن فاينانس جنزب مينستري زفلت جنزب يلن يلو زخابو ملش باواج قصري 1359 ازبار 2017 عنقص 26 ازبار حدا ها مسرت نمنتاي خومو كم زبله بصحف ملس قرب عزيزولهم سالساي كتمام قله أتقاقم محدرة مريتن كلاسترن اتي نمفصم زخون ገንዘብ ቦታን ናይ መንግስት አባይቲ ነመፈጸም ክኸውን ተባሂሉ በአፈጻጸም አከሰስት ዝቀርበ ስፍሐቱን አዋሳኒውን በዝሑ ዝርዝር ክቀርብ ዳግም ተአዚዙሎም ናይዞም ዝተመሐላለፉ ውሳነታትን አፈጻጸም ንምርአይ ድማ ላዕለዋይ ቤት ፍርድ ክልል ትግራይ ተወሳኺ ቆጽሮም ንዕለት 27 ታሕሳስ 2018 ዓመተ ምህረት በአቆጻጽር ገዝ ቆጽሮ ከም ዝሓበ ተገሊጹሎም ሽልማት ገዛን መኪናን ካልኦት ዘካተተ ሰላም ቶምቦላ ሎተሪ ሎማዓንት ከም ዝወደቀ ተገሊጹ ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ምስ ካልኦት መዳርክቲ ኣካላት ብምትሕባር ዘሰናደቶም ኣታዊኡ ንስራሕ ዕድል ፈጠራን ምሕጋዝ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ዝውዕል ሽልማት ገዛ መኪና ኤሌክትሪክ ሞተርን ሳይክልን ካልኦት ዓይነት ሽልማታት ዘካተተ ሰላም ቶምቦላ ሎተሪ ስነ ስርዓት ምውዳቅ ዕፃ ከም ዝተሳለጠ ተገሊጹ እቲ ስነ ስርዓት ምስ ብሄራዊ ሎተሪን ካልኦት ዘመልከቶም አካላት ብምዃን ዘመልከቶም አካላትን ሚዲያታትን ትኬት ሎተሪ ዝቆረጹ ወገናት ኣብ ዝተረኸቡሉ ከም ዝተኻየደ ተገሊጹሎም ኣብ ከተማ ኣክሱም ዘዕቆቡ ተመዛበልቲ ልዕሊ 100 ወገናት ከም ዝሞቱ ተገሊጹ ኣተሓባበሪ ማእኸል መዕቆቢ ተመዛበልቲ ከተማ ኣክሱም ኣይተጸጋይ ኣብርሃ ከም ዝገለጹም ብሰንኪ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዝተፈጸመ ጆኖሳይድ ካብ ምዕራብ ትግራይ ተመዛቢሎም ኣብ ከተማ ኣክሱም ካብ ዘዕቆቡ ወገናት ድሕሪ ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ጥራሕ ልዕሊ 100 ህይወቶም ከም ዝሓለፉ ጠቂሱሎም እቶም ኣብ ኣብያተ ትምህርትን ካልኦት ከባቢታት ዘዕቆቡ ወገናት ዝሓለፉ 5 ዓመታት ኣብ ከቢድ ዓጸቦ ከም ዝርከቡ ንስነ ልቦናን ካልኦት ሕማማት ከም ዝተሳጥሑ ገሊጹሎም
ድሕሪ ፕሪቶሪያ ካብ ዞባ ምዕራብ ትግራይን ካብ ሃገረ ሱዳን ተሰዲዶም ዝነበሩ በዘይ ምቁራጽ ናብ ከተማ ኣክሱም ይመዛበሉ ከም ዘለው ድሕሪ ምሕባር እቶም ሓደሽቲ ተመዛበልቲ ሓገዝ ስለ ዘይረኸቡ ኣብ ከቢድ ጸገም ከም ዝወድቁ ጠቂሱሎም ተመዛበልቲ እኹል ሓገዝ ከም ዘይረኸቡ እቲ ሓሊፉ ዝወሃብ ሓገዝ ብመጠንን ጽሬትን ጸገም ከም ዘለው ድሕሪ ምሕባር እቲ ብሓገዝ ዝረኽብዎ ዓይነቱ ዘይፍለጥ ምሸላ ሕዱር ሕማም ዘለው ወገናት ክምገብዎ ከም ዝተጸገሙ ገሊጹሎም ሓደ ዓመት ዘይመልኦ ህፃን ሓዊሱ ሰለስተ ቆልዑት ህይወት ንምትራፍ ካብ ከተማ ሰቲት ሕሞራ ተመዛቢላ ኣብ ከተማ ኣክሱም ቀዳማይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ኣብርሃ ወኣጽባሃ ዘዕቆበት ወይዘሮ ማሾ ግደይ 5 ዓመት ሙሉእ ከቢድ ጸገም ከም ዝሕለፈትን በዘላቂ እቲ ጸገም ንምፍታሕ ብህጹጽ ናብ መረበቶም ክምለሱ ማሕበረሰብ ዓለም ጸቕጥ ክገብር ጸዊዕን ኣለዎም ኣብ ኣክሱም ልዕሊ 60,000 ወገናት ተመዛበልቲ ዕቂቦም ከም ዝርከቡ ተጠቂሱሎም ሎም ማዓንቲ ዝነበረ ውዕሎ ጽምዶ ዘመላኽት ሓጻር ቪድዮ ናባኹም ከብል ሓደ ስድራ ከም ትሪውን ዘለኹም ካብ ራማ ዝመጻ ኣዶታት ረኺበን መራሕቲ ሃይማኖት ቦታት ካብ ትግራይ تريهم لخازهم كل التحوات السلام حدا حزبي حدا هيمانوت رايو سدرا كاب إرتران كاب تقراي زماسو بتسب زبعت كذب بزبل سيامة أب زوبا معرب تقرأي تدراجو أنصار تقرأي نخوينا زدالو زلو حايلم حزب أمحارة أبقوننا تسلفه كتات كبل تصاوعي تعريب حوحات كتورنا تمثله داقم مريتنا حلفنا كن هباي قبان كبل زتقاسة إزا حايلزم من سيامحارة كخاتتن أبقوننا كسلفن يقبع قبل أب زحلف وملاقتي تقيسلهم معالتي حامشة عامته ممسرات الزوبا والكايت ساقرين ساتيت همورا أب كل الأمحرة بزبر رسم أب زوبا معرب تقرأي مدرخ تدالي من باروس تقلس انتخون أب تمدرخ أمر رحا زوبا معرب تقرأي زخونة آيت إشاتو دمالو زوبا معرب تقرأي دحر حزي ناي تقرأي تخون اللوبايتا يلن كبل تقاس انتخون يخون مبارت سألعينا حوحات حزوون كاب صحتاتو انكيتا محارن داقم كورنا سالة زغل أرلاي تنقاقه كن قبري قبع خبل تغيسولون بفلاي حوحات حزوون حد أقرات كذا الساقرة كتورنا تدالو لاكبل زيت أغاس انتخون هزبا أمحرا كم كادمو دلو خوينو كساني حقبام من سي أمحرا دما كاتيتو أبقوننا كسلا في قبع خبل تغيسولون أبه زوبا معرب تقرأي قدم 5 ዓመት ኣብ ዝባን ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያን ሰራዊት ምክልኻል ኤርትራ ተሓዚሉ ዝኣተው እዚ ሓይል እዚ ንዝሓለፉ 5 ዓመታት ኣብ ልዕሊ ነበርቲ እቲ ከባቢ ዝኾኑ ተወለድቲ ትግራይ كل عينت قفعتات زفلسم انتخون بمصنات عليت كاب زخصصو أمرار حائط حدا زخونة أي تأشتو دم لو دما حزي نداغم كويناته نايكتت عواج كسمعو إلولهم كونريل دمك أزودون بتمساسالي حوحات نختورنا مولو مدلوازات سيمايا ريتنا داغم نحوحات كنركب كنفكد يبلنا نزبل ممرح زهابة انتخون مدرجاو زبعتك كزدما حوحات أنصرنا نتقرو من كسقاس زمكتي كبل كتاكس ترايلهم نازي دما حزب أمحرة بفلاي دما منسي أمحرة أبقوننا تسلفو كخط تيقبام نسالاس عامتات أبلع الحزب أمحرة زتفلت سمقفعي كدقم يبلون كبل فخرا كاسم اعترايلهم